الكحة مشكلة مزعجة ممكن تسبب لنا ألم، وكل أحد يعاني منها، كل الأعمار حتى الصغار، وكل أحد يبغى يعرف كيف يتعالج منها. مزبوط نورة، خاصة على تغير الفصول بنلاقي انه صار عندنا حساسية من الجو وبلشنا نسعل، واما بتكون بداية مرض او بداية رشح او جريب، وفي مرات انه لا ممنوع الصبح مع سعلة، وبنلاقي انه خلص هاي السعلة اختفت كل نهار. فصراحة عن جد انه مزعجة السعلة. شوف يا شاهد، في عندنا نوعين من الكحة، كحة ببلغم وكحة من غير بلغم. يعني الكحة الجافة. أيوة. تكون سعلة جافة بالضبط. والبلغم حتى عنده أنواع، يعني حسب كل لون بلغم يجينا نوع مرض معين. اوكي. يس. فعموما الدواء حيجيك اياه دواء يعالج الكحه اللي فيها بلغم او الكحه الجافه. بخصوص الكحه اللي عندها بلغم، اهم شيء نعرفه انه لازم نروح للدكتور عشان هو اللي حيعطينا الوصفه الطبيه لهذه الكحه. حتى ممكن نستخدم فيه ادويه ما نحتاج فيها وصفه طبيه، بالذات لما يكون عندنا في احتقان في الحلق نستخدم مضاد الاحتقان. كمان نقدر نستخدم بخاخ يكون محلول ملحي يساعد مع الكحه اللي فيها بلغم، يعطينا راحه مؤقته، بس احنا ما نبغى نستخدم مره كثير لانه ممكن تجينا اعراض جانبيه زي زياده في الكحه، احتقان الحلق كمان، وكمان ضيقه في الصدر. يعني هو حل مؤقت بس. ايوه بالضبط. اوكي. كمان الكحه الجافه اثبتت الدراسات انه الادويه حقتها ما تشتغل مره كثير، واصلا تسوي لنا اضرار جانبيه. واكدت الهيئه حقت الغذاء والدواء اللي هي FDA انه في ادويه المفروض ما نستخدمها عند الاطفال الاقل من 4 سنين عشان تسوي لهم مشاكل مره خطيره. اوكي، طيب اذا الطفل عمره اقل من 4 سنين وصابته السعلة، كيف بتتم علاج هاي السعلة؟ اهم شيء يروح عند الدكتور، هو يعني حيشخصه حسب الحاله حقته، انه ممكن زي ما قلنا في الاول ممكن يكون مرض يسبب هذه الكحه. فبيتم معالجة المرض قبل الكحة، يعني بيتم معالجة سبب السعلة أصلاً. في البيت ممكن نعمل بعض الأشياء تساعد على ترقيق البلغم، زي مثلاً استخدام مرطب الجو، نشرب وناكل أشياء فيها زنجبيل، ليمون، توم، عسل. كمان نقدر نستنشق زيت اليوكاليبتوس، هذا كمان يساعد في إزالة البلغم من الصدر نفسه. كمان مرة مهم نشرب سوائل مرة كتير، بالذات الموية، وممكن نغرغر بالموية المالحة تساعدنا لما يكون عندنا احتقان في الحلق. صح، هاي بسمعها كثير. على العموم هن يعني معلومات ونصايح كثير بسيطة فينا نحن نعملهم بالبيت ونتجنب السعلة المزعجة.